change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow, hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can open up the greatest sky with only one of your sweetest smile. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow, hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. السلام عليكم متابعين، الله يسعد لي اياكم وين ما كنتوا كيف ما كنتوا. رجعنا لكم اليوم ب vlog جديد ومكان جديد. جوناتا مرحبا، hi شلونك، كيف اخبارك؟ Hi الحمد لله، انت كيفك؟ والله الحمد لله، انت كيفك؟ مرحبا متابعينا، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم فيديو كثير حلو، هو على طول فيديوهاتنا رح يكون حلوه طبعا بوجودكم معنا ان شاء الله. يعني مع بعض طالما انتم عم تتابعونا ونحن عم ننشر عشان تشوفونا اكيد رح يكون حلو. طبعا اليوم الفيديو طبعا في ضيف جديد صاير نعرفكم عليه، اقلب الكاميرا عليه. مرحبا، كيفك لاريتو؟ الحمد لله. هاي لارا الجديدة، اليوم بدها تطلع معنا ب vlog جديد، واليوم بدنا ندور لارا ونلعبها بالألعاب. مرحبا، أنت ضيف الصغير. أهلا، على طول معنا الصغير. طبعا لاريتو اليوم ايش بدك تلعبي؟ ألعاب كهرباء؟ ليش بدك تطلعي؟ ألعاب كهربائية. ما؟ الله، بدك تاكلي أكل ولا بوظة؟ تتغدي ولا بوظة؟ ناكل بوظة، لأنه تغدينا بالبيت، فطرنا بالبيت ما تغدينا. ايوه فطرنا صح. طبعا هلا انه بنجيب لكم بوظة، نطعميهم بوظة، فخليكم معنا تابعوا الفيديو للنهاية. طبعا لا تنسوا ال like، اعطونا اعجاب للفيديو لحتى تعليقاتكم حلوة. بالضبط، فتابعونا للنهاية. على فكرة انا وقت جيت لهون طلعت من البيت بحط انا الكاميرا والعدة، عدة التصوير يعني بهي الشنطة، شنطة صغيرة، فلما طلعت كنت نسيان الميكروفون. طبعا بدون ميكروفون ما بيمشي الحال. فطلعت وصلت لهون عم بفتح الشنطة انه يلا ما في ميكروفون، عم بقول لها جون فطوم ولا نسيت الميكروفون، ايه دوم ارجع، وبعيد يعني المسافة لهون بعيدة. لا يعني. وخنق يعني خنق خنقت يعني وانا مبسوطة. طلعت مخبيتها بالشنطة عندي، مخبيتها بالشنطة فطلعتها. فهلا عم تقول لي انه ورجيني المقدمة، انا شلون طلعت؟ شلون طلعت المقدمة؟ ليه هيك عم تحكي عم تفضحنا؟ عم بقول لها ما بورجيك المقدمة لبين ما اسوي مونتاج في البيت، قالت لي وانا جبت لها الميكروفون هون. طيب ما خليته يطرق مشوار يروح على البيت ويرجع يجي. هلا عم ياكل دندورما، انا ما عم باكل على فكرة، بس هن عم ياكلوا يا حرام. انا عم بشرب نسكافيه شيء صح هيك عليها لاني فايق اليوم متاخر. هو من عشاق النسكافيه يا جماعة، من عشاق النسكافيه. عندي مشكلة في القصة هي. طبعا اليوم دور لارا، سبت واحد نهار العطلة، نحن بتركيا عنه سبت واحد بيصير عطله، رح اسوي تحديات بين حمودي وبيني كمان، رح تشوفوهم كمان بالفيديوهات ان شاء الله الجاية. حاليا بالضبط اليوم من عدا سبت واحد انه بيكون عندهم دوام. طبعا حمودي الكبير بيروح على الصف التاسع وهاني بيروح على الصف الخامس. ممنوع الغياب في المدرسة عندي بالنسبة يعني قانون المدرسة 5 ايام ما بياخذوا شهادة التقدير او التشكر نحن عنا، بس نحن انا بقانوني ما بصير يغيب عن المدرسة، يعني دوام دوام، يعني بده يلتزم في المدرسة مثل العسكري بالضبط. فالحمد لله وهن متفوقين، اكيد راح تشوفوهم راح تحبوهم كمان. فتابعوا هذا الفيديو للنهاية، كمان اعطونا اعجاب، في منكم ناسين تحطوا اعجاب، حطوا الاعجاب. اذا ما كنتوا من مشتركين القناة اشتركوا هلا وفعلوا زر الجرس لحتى تصلكم فيديوهاتنا اول باول. Oh. هلا دخلنا نحن محل قسم الالعاب الكهربائية. طبعا لحتى بهذا القسم لحتى تحسن تلعب الالعاب الكهربائية لازم يكون معك هاي البطاقة مبينة عليكم Play Land. طبعا بدون هاي البطاقة ما بتحسنوا تلعبوا اي لعبه، خاصة بدها تكون هي البطاقة معكم تشروها من ال reception وبتعبوها رصيد. فخليكم معنا حتى نشوف شلون تتعبى. بابا. Merhaba. Bunu şey bakiye var mı içinde? Yoksa 50 lira yükleyeceğim. Biz yüklerseniz 20 hediyem var, ister misiniz? Ne kadar? Yok, 50 yeter. Her geldiğinizde kullanabilirsiniz. تمام. طبعا هم عاملين عرض انه تعبوا 100 بيجي 20 ليرة عليها، تعبوا 150 في 50 ليرة عليها هدية. Teşekkür ederim. هيك هلا عبيتها، خليني اروح عند جونيتو اشوف. تعال بير. وين ماما؟ عم تلعب فيشة. مرحبا. لا لا تلعب معي؟ يلا. وين هي؟ تعال، وين تركبي لارا؟ تعي نركبها بالجورج حانة، دي كثير حلوة. هي؟ لكن هلا بتحطوا هيك البطاقة طريقة تشغيل. تمام. لا بطاقة جو. ده البطالع طابة. هيك. بتطالع أو تحطها هيك. تعال أنت وقلبه. راحت راحت. خسرتوني. يلا. لولو لعبي، لولو لعبي، اعملي هيك. لا لا ما فريق. وين طابة؟ ايوه، ايه لا. هو قلبه حط طابتين. ايه حط طابتين. يلا لولو، يلا لولو. ايوه برافو برافو. برافو. لارا زكت الطابة. لارا زكت الطابة، جيبيها على الطابة، جيبيها على الطابة، طلع طلع طلع. جيبيها على الطابة. لا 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 تخليه. ها برافو لارا. برافو. واحد واحد. في طابة ثانية، في طابة ثانية كيف؟ في طابة؟ ما نخلي بابا يخسرنا. ما بتحسنوا. لا علقت هنيك. طلعت. لا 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 تخسرينا. لا لا. ايوه تعال هون، تعال هون. لا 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 لا. برافو لولو. طلعت طلعت الطابة. لارا ربحينا، لارا ربحينا. ايوه. لا لا بطلع على الكاميرا، لا لا طلع على اللعبة. راحت لعندك جو. ايوه هاي جول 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 جول. لولو شوفي الجول، شوفي الجول. ايوه ها جول. طالع طابة ثاني. ربحنا لولو خلاص. اعملي هيك، اعملي هيك. طلع هيك. قلبه طابة طابة، لا تحط طابتين مع بعض. اوه ايوه خسرونا والله. في طابة، في طابة لسه، في هون رصيد عندنا 5 طابات. قلبه طالع طابة. يلا اعملي هيك. يلا وين الطابة؟ ايوه الحاج، لا قلبه حاج. لا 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 لا. ايوه لولو لولو شوفي الطابة وين عم تروح. لولو شوفي شوفي شوفي. اوه والله بدك تخسروا. قلبه ما بتعرف تلعب انت، ايش بك؟ وين الخبرة؟ على اساس في خضرة، في خضرة ولا في خبرة؟ انت بقى بس هذا لقلبه. بخاف تربحوا بعدين. لك وحدة وحدة، مو في وحدة. هاي وحدة راحت عليكم. يلا الثاني ثاني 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 لا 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 ثاني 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 ثاني. خسرونا لارا. على فكرة نحن 3-2. ها لولو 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 لولو. قلبه دي، قلبه دي، قلبه دي. نعم مامي. لا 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 لا، انت عندك الطاقة. لارا العبيها، لارا لارا. لا فاتت. يلا اخر طابتين. هون ملت على اللعبة الثانية دي. هلا لارا وقلبه ركبوا السفينة. طب دخيل قلبكم انا. على فكرة بين هالالعاب هي اللعبة الوحيدة لعمر لارا لانه كلهم صغار تبع البيبيات. يا تقبروني. لارا مبسوطة. حلوة لارا؟ قال مفكر حاله انه عم يسوق السفينة. لولو عم بتشد حالها. حلوة لارا؟ يا روحي انتي. نعم مامي، يلا انبسطي ماما قربت تخلص. انبسطي يا عمري. لاري قلبه لارا. والله فيها نططة مثل العادة. لارا عم تطيري لارا. لسه ما تعودت. هاي وصلنا اليوم لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم. لا تنسونا بالتعليقات والاشتراكات، واستنونا بفيديو جديد مع عائلة رمضان. Bye.